السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين كلشي مزيان؟ نتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير. كل عام وانتم دائما بخير وعلى خير. صياما مقبولا ان شاء الله بمزيد من الاجر والثواب. ان شاء الله. جبت لكم ماسكات للعيد، ماسكات للتبييض البشرة والعناية بالبشره. بطبيعة الحال المكونات الطبيعية موجودة عندك في البيت ديالك، مكونات بساط بساط. وان شاء الله تبقى تكون عندنا سلسلة ديال الوصفات الطبيعية خاصة بالبشره للتبييض وجميع مشاكل البشرة. وان شاء الله جبت لكم واحد الماسك، ماسك الشوفان. ان شاء الله ندوزو للمقادير. المكون الرئيسي في هذا الماسك هو الشوفان مطحون. كلشي تيعرف الشوفان والمزايا ديالو والمنافع ديال الشوفان الرائعة للبشره. الشوفان عنده بزاف ديال المنافع للبشره، تيبيض البشرة، تيرطبها، يمكننا نعملو به gommage للبشره ديالنا، يعني gommage ومقشر زوين زوين بزاف للبشره، وعنده بزاف المنافع، المنافع ديالو كثيرة كثيرة. وبطبيعة الحال والحليب مبيض وماء الورد والطين الابيض او الاخضر والعسل الحر. هاد المكونات غادي نضيفو معلقه ديال الشوفان، معلقه كبيرة. اسمحوا لي على التصوير حيت شاده التليفون بيد وتنصور بيد. معلقه كبيرة ديال الشوفان ومعلقة صغيرة ديال الطين الابيض. بغيتو تعملوا الطين الاخضر عملوا الطين الاخضر اللي بغيتو، بغيتو ما تعملوش كاع الطين تعملوا غير الشوفان والعسل والحليب، حتى هذا هو ماسك زوين بزاف. دابا غادي ضفنا معلقه كبيرة ديال الشوفان ومعلقة صغيرة ديال الطين الابيض. غادي نخلطوا المكونات. هاد الماسك زوين بزاف، رائع للبشره، عنده بزاف ديال المزايا للبشره ديالنا. الشوفان رائع رائع. دابا غادي نضيفو الحليب والعسل. الحليب على حسب الماسك، على حسب الخليط، يعني جوج معالق كبار على حسب. بغيتي ديري ليديك البشرة ديالك على حسب نتي كما تيقولوا عينك وميزانك. الخليط يكون ثقيل شوية، ما يكونش مطلق بزاف وما يكونش ثقيل بزاف، بين وبين. ودابا نضيفوا العسل، عسل حر بطبيعة الحال، اي عسل، عسل ليمون، عسل اي عسل عندكم غيكون حر. غادي نخلطوا المكونات. بعد ما خلطنا الماسك حصلنا على هذا الخليط. دابا غندوزو للطريقة ديال التطبيق. بطبيعة الحال البشرة خصها تكون نقية نقية مزيان، مغسوله او درتو لها شي gommage من قبل او مغسوله مزيان. هذا هو المهم، تكون مغسوله ومنشفه. نطبقوا الماسك ديالنا 30 دقيقة حتى ل 20 دقيقة على حسب نوعية كل شخص حتى ينشف الماسك. ملي تشوفوا الماسك قرب ينشف غتعملوا بيديكم حركات دائريه، بطبيعة الحال من التحت للفوق، حركات دائريه حتى تزولي الماسك وغتغسلي البشرة ديالك. غادي تغسلي البشرة ديالك بطبيعة الحال غديري شي مكعبات ديال الثلج او ماء الورد، وبطبيعة الحال الترطيب ضروري ضروري. من مورا اي ماسك ضروري خص يكون الترطيب باي كريم، اي زيت، داكشي المرطب اللي تستعملي بالليل غتستعملي البشرة ديالك من مورا هاد الماسك. ضروري الترطيب، ضروري ضروري. هاد الماسك راه زوين بزاف، رائع للبشره، وان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. راني نسيت ما درتش الماء الورد، يعني معلقه صغيرة ديال الماء الورد، حيت نسيت ما درتوش، هو راه حدايا تيشوف فيا. الماء الورد معلقه صغيرة، يعني ماسك راه زوين، رائع رائع رائع. ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الماسك، ونتلاقاو في ماسكات الجاية ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف، مع السلامة.